كانت واحد عمتي الله يرحمها مسكينه، هذيك اللي كتعمل هذه المهنة هذه، كتعملها وانا كنا نشوف فيها بحال هكذا وتعلمناها. انا نعملو الفلاحة ولا نعملو هذا الشيء، ماشي غير هذا الشيء، راه هذا الشيء هذا ما كافيناش. لا يوكل الخبز، واني الفلاحة عاود راه شي حاجة، عاود حتى هي الفلاحة عاود راه مزيانه المرضية. الفلاحة راه خصك تكون فلاح، عاود هاد المهنة هادي مخالطة معاها، خصها تكون فلاح، خصها تكون داير راسك. احنا دابا ملي كبرنا، الناس اللي كبروا قدي المهنة ولاو اللي يلهيو راسهم وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا هادشي اللي كاين المرضية. ولاد اليوم ما يعملوش هادشي في يدهم، ماشي غير ولادي، راه اي واحد اللي صغير ما يعملش في يده. هاد الناس هذا من اللي باقيين ناس كبارين اللي قدي وكثر مني هما اللي كيعملوها. اما ولاد اليوم ما يرضاش، ما خصو شي حاجة اللي تكون مزيانه وتكون سهلة، ما تكونش فيها. ولد اليوم ماشي يمشي يخلع الداوم، يقطع الداوم ويبسها ويصغفها وعاد يعملها بحال هيدا ويديها بها. راه ما هذيك الوقت كانت الأمية، كان أغلبية كاين ناس أميين ما لا يمشيوش يتحركوا يقراو ولا شي حاجة. كان القراية في الجامع، ديك الوقت كانت القراية في الجامع فقط، يمشي ليقرا ديك البركة في الجامع اللي عنده العقل، وهذه راه دا ديك البركة هذيك الشيء راه سمح فيها وخرج عاود تا هو فلاح بحالنا صافي. هذا الشيء اللي كاين المرضية. دابا هاد الشيء ديال العزف يعني كنمشيو في الوقت كيخدموه كيخدعوه، كاين نابت في الخلا، نابت في الخلا كيقطعوه كيشمشوه كيبسوه، من بعد يبقاو يخدموه. ملي يبقاو يخدموه يستغنوا منه هاد الشيء اللي كاين، هاد الحاجة اللي بغاوه يصاغبوا بها يصاغبوا بها وصافي، هاد الشيء اللي كاين. وإني هادي شحال دابا فاش كون شي تقريبا شي 40 خالق ولا اكثر اللي ما شاف هاد المهنة هادي. هذا الشيء اللي كاين. 73 وانا في هاد المهنة، بزاف كانوا يعملوها بزاف. راه كتصور انا كنت ندور في الدوار ديالنا، الناس اللي كيعملوها راه كنت كدوجد لي 300 400 في السيمانة، وكيخصني نغامر فيها، ما كاين لا تليفون لا والو باش نمشي نبيعها، خصني نوجد لهم الفلوس عاود السيمانة، فهمتني؟ خصني نوجد لهم داك الفلوس عاود سيمانه اخرى باش يتحركوا. راه 400 500 في السيمانة كتصور، هذه خاص غير من الدوار ديالنا كتصور 400 500 في السيمانة، و400 500 راه اللي خصها توجد لها الفلوس ديالها، الا ما وجدت لهاش الفلوس ديالها راه يعني شي حاجة. ايوا هذا الشيء اللي كاين المرضي. لا مازال باقي متبع هذا الشيء، انا باقي متبع هذا الشيء. عييت ما بقاش عندي داك، بقاش عندي ديك الهواية وديك الحماس اللي كنت في الاول. يعني في الاول كنت ما كاين لا تليفون لا والو، كنمشي للرباط ولا نمشي للترعه الله وصافي، هذا الشيء اللي كاين. نمشي للقنيطره للترعه الله وصافي، نمشي لسيدي قاسم، سيدي سليمان، نفاس، مكناس، هاد البلايص انا كلهم كنت نمشي ليهم. عليك يلاه ما كاين لا تليفون لا والو، وين الحمد لله عاود كنا واكلين فيها الخبز، ماشي زعما راه من الاول حنا واكلين فيها الخبز، حنا باقيين دابا الان الله يجعلها. ولاد اليوم ما تقنعوش هذا الشيء باش يعملنا، ما نقنعوش. علاش مش تقنعوه؟ فرضوا باش يقيم خاده النهار كله غيوجد البياسه، شحال باش نبيعوها البياسه؟ 15 درهم، 20 درهم، 40 درهم، هذا جهده. هي 50 درهم هذه راه فوق، ما تقنعش هذه دابا، ما تقنعش ولاد اليوم. حنا اللي باقيين متبعين هاد البركة انا ناكلوا فيها وصافي، هادشي اللي كاين. حنا اللي باقيين. ما عندنا ما نعملوا، نفرضوا جالسين، اللهم نعملوا هاد شوية في يدنا ولا نبقاو جالسين. واش من يوصل 60 عام، 70 عام، ما يبقى له شي واحد الطاقة باش يتحرك، باش يمشي يعمل شي حاجة اخرى. هذا الشيء اللي كاين المرضي.